الحبيبي اللي بغى يدير ال huitième بافضل ثمن في المملكة المغربية قولا وفعلا. عندي لكم ال huitième في محبوبه الجماهير. الناس تيسولونا على Dell، ها هي في العادية وفي ال tactile، وعندي Lenovo. شوف، ماشي T 470، ماشي T 480، T 490، وغتسمع فيها واحد الثمن عمرك غتحلم به تسمعوا في شي بلاصة واحدة اخرى. الناس اللي بغاو double carte graphique وال i7، راه كاينين هاد الجوج هادو، غنرجعوا ليهم. غنبداو Dell Latitude 5300. شوف معايا ال pièce كي دايرة النقاوه ديالها. تجينا clavier rétro-éclairé، écran full HD، cache caméra، processeur i5 huitième، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD. غنبيعها لك بالثمن ديال ال sixième génération. ال sixième دابا تتباع ب 2100، 2200. غادي نبيع لك انا ال i5 huitième في Dell 8 256 فقط 2199 درهم، 2199 درهم، مع الشاحن ديالو original complet تيجي معاه، غتاخذو. الهمزة الثانيه، tactile. عندي لك هنا ال tactile في Dell وبواحد الثمن ما تعرفوا ديال normal، ما تعرفوا ديال ال septième génération. هذا راه ال huitième. PC ديالنا الاخوان تيجينا écran tactile 14 pouces، cache caméra وال Face ID، ال clavier rétro-éclairé. هذا الاخوان، اسمع معايا مزيان، 7400، ماشي 54. Latitude 7400، 14 pouces، القرش، انا القرش الاخوان، اللهم بارك. i5 huitième، اسمع، 16 جيجا في ال RAM، ماشي 8، 16 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD. بشحال؟ راه ماشي 3000 درهم، 2549 درهم فقط، 2549 درهم. ال i5 huitième tactile ب 16 في ال RAM، ماشي 8، راه هوته هوته. عندي فيه خمسة القطع بالحساب، الشاحن ديالو original تا هو. هاو الناس اللي بغاو ال tactile huitième في نفس الوقت بواحد الثمن اللي ما فاتش 2600، راه هي الفرصة ديالكم. عشاق Lenovo، جبت لكم الاخوان ال haut de gamme ديال ال haut de gamme، T 490، ال 14 pouces، clavier rétro-éclairé، ال i5 huitième، 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا SSD، بالشاحن ديالو original. من طبيعة الحال الشاحن راه type C، راه تيجينا مع ال PC ديالنا. هذا الاخوان حاليا دخلوا قلبوا في السوق، غادي تلقاوه ب 2900 درهم، 2900 باش غتلقاه. غنبيعو لك اليوم انا فقط ب 2599 درهم، 2599 درهم، T 490، i5 huitième، 8 256، بالشاحن original. اخوان، هذا كل موديل عندي فيه كمية قليله، donc شفتي الفيديو جي في اسرع وقت. واحد جوج وحوش ندوزوهم دغيا دغيا. ال Precision 7530، 15 pouces. هذا الاخوان تيجينا processeur i7 huitième، 32 جيجا في ال RAM، 512 جيجا SSD، double carte graphique. الثمن ديالو فقط 4400 درهم. ال Precision 75 50 حتى هو 15 pouces، ال design الجديد، تيجينا بمعالج Xeon، شي حاجة الهربه، 32 جيجا في ال RAM، 512 جيجا SSD، double carte graphique، فيه ال carte graphique ديال Nvidia حتى هي. الثمن ديالو غيبقى فقط 5400 درهم. كاملين راه بالضمان ديال المحل من طبيعة الحال، فيهم التوصيل لجميع مدن المملكة المغربيه. فين ما كنتي في المغرب يوصلك ال PC ديالك حتى للدار، والشاحن original، وافضل ثمن في المملكة المغربيه. الاخوان، حنا كاينين في البرنوسي على الشارع ديال صهيب الرومي، en face مسجد الجزائر. التوصيل راه كنديروه لجميع المناطق المغربيه.